عاودوا نشكروا مغني مشهور. هيا بصحتك. فطور. بصحتك بصحتك. اي نحكي لكم شاسرة، مغني وخطره يديرها لي كي نكملوا فطور مصاي نفطروا ونكملوا كلش، يقول لك راني جاي نغسل يديا، يدخل لل sanitaire يقعد بالسوايع بالعاني يتقل في روحه، فهمت العفسة كيفاه؟ بعد كي يخرج قال صاي خلصوا، يا très bien، خالصة. اليوم غيبتها له، خزنت غير تما في الطابله قعدت نقارع فيه، يخرج بردا شوية تاع الوقت شحال هو يحكي مع ال serveur وطططي وسكي كدا وكدا ومنا، هي وفات خليتها ما لقيت له ما والو. سي جاي خارج normal، patron قال له c'est، قال له c'est، قال لك c'est réglé. هو قال لي ça y est c'est réglé. قال لي c'est réglé. خلص ça y est. وانا جيت من موراه قعدت نقول ال patron، قلت لها عندك راه شارب الغالة راه غادي، قال له سي محمد، قلت له راه غادي فقلت لكم. قلت تمشي، قلت لي c'est réglé ça y est. اخويا مغني وحده. يا خويا عشا جاب ديك الكموسه هذيك تاع البريك ويحسب فيها هذوك الدريهمات، régla l'addition، الله يعطيه الصحة، ادعوا له الله عز وجل، ادعوا له الله. الفاكتوره جات شابه حلوة. ادعوا له الله. سمحتني. صورناها هذيك. خلص علينا قهوة، كمل خيرك. كمل خيرك. Je profite مادام دراهم البريكس حاضرين. غايدته. نضربوا فيها اتاي، اتاي مليح مور السردينه. ولا لا خليته سيد داها لي شحال من خطره، يدخل يلعبها، يدخل ال sanitaire يغسل يديه، يغسل سنية، ويا ما جيب لي قهوة في اللوطو، يا ما تجي خارج، خلصت، واه مسكين خليته ولحقته من المورا، كنت نقول patron قلت عندك ربي فقلت قطبع حي. اخويا ايوا راه داي معاه خبز تاعه، والله راه داي معاه خبز تاعه. اخويا مغني حبه قليله. انا قال لي c'est réglé، قلت affaire، جيت خارج بعدا وعد الباب. بس سمعتك انت لغيت لي، كنت دارك انت لغيت لي، انت عندك راه مفقلت. قال لي، قلت لي مصطفى هي دوز كيما هاك، انا قلت ça y est c'est bon، راهي الغالي هذا واكد لي على هذا يا ça y est. خالصة. قال لي كيفاش تجبد هذيك الماشينه؟ قاعد يحسب له. وراح جاب له هذاك ال carnet. كناش. كناش. هاش كلاو هاش ما كلاو، زعما ما عندك وين ما عندك وين تشرب. هيا عشيت نخلص. هيا وهو فرحان heureux. غادي يكملها لنا باتاي. Après هاد الشبعه يلقى لها اتاي. بال citron. كي صايب بديت ننعس مغني، بدات تبان لي l'image floue. غمنا بهذا. اش غمك مغني؟ حال تقيم الحالة. اللهم بارك. ايوا هذه هي دايرة كيما هاكا. بديت ننعس مغني. تحية الدراهم تاع البريكس. البريكس صاحبي. تحية الروس والهنوده. كيما تاع المزيغ. ويا عم جيب لي قهوة في ال festival تاع هذا؟ في قبيل. الزكازه من الكاز، سلموا على ناس بجاية، ناس تيزي. سبحان الله، البارح تاني la même chose كيما هكاك، فطرنا انا والمغني ومن بعد غير خرجنا من ال restaurant وقلعت النوتصب، واليوم تاني كذلك ما شاء الله. اللهم غيتنا غيتنا فيها يا ربي. رانا ناشفين في الغربة حنايا مغني، والله توحشنا الامطار يا chanteur، والله توحشنا النوم. الله يبارك ما شاء الله، الله يدومها. Les DZ من هذا المنبر ورانا على التالية، رانا على التالية. الوداع، الوداع، الوداع يا جيجل، مدينة جيجل. وان شاء الله تكونوا حوستوا معانا وتنزهتوا معانا. ونخلي كلمة اخيرة للمغني المشهور تاع مدينة سيدي بلعباس، هو يختمها لنا. كنقولوا لهم الله يعطيهم الصحة اللي رافقونا الى تشرق الجزائر، وهي مدينة جيجل السياحية. نشكروهم ولا يعطيهم الصحة، ونقولوا باللي زعما عجبتهم على حساب الشوفه. لا اميران، bien sûr. عجبتهم اخويا، الله يعطيهم الصحة. ونخلوها الخطرة الجاية ثاني نشوفوا لهم ولاية واحدة اخرى سياحية، وراهم يحوسوا معنا وراهم يتمتعوا معنا، والله يعطيهم الصحة وربي يحفظهم ان شاء الله. وحنا ثاني الله يحفظنا، خاطر حنا ثاني رانا متغربين، وراك تشوف رانا مخلين ولادنا وخلين صوالحنا وكلش، ورانا نحوسوا ورانا راه فاهم. والله يعطينا الصحة، وكاع جميع ربي يحفظنا ان شاء الله. ونشكرهم الجماعة DZ. هذه هي من حنا رانا دروك رانا في الدقائق الاواخر من هذاك، رانا غادي نقلبوا دروك البيس ان شاء الله. ودعونا الله معاكم، دعونا الله معاكم. هذا السفر، هذا السفر يليق به، يدعونا الله معاهم. ايوا هذه هي. امطار غزيرة بجيجل، اللهم بارك، ما شاء الله. Goodbye جيجل. رشقة شابة. وين؟ نويوة. اللي قلنا عليها يعاود فيها راهم يعاودوا فيهم هذوك الحسيان. الحسيان اللي قلنا عليهم، قلنا عليهم راه غادي نساووهم. عبد الرحمن عندهم اسم يسموهم فقاره ولا كيقولوا فقاره. وهذا الشيء فقاره وي. شو النظرة من المغني، شو داك الطقس راه مغيم. الرفري تاع السما راه يضرب الغياب الحال هذاك. واحد الحوانيت هنايا حاطين يبيعوا كابويا. غادي نقول لك dommage ما فيلميتلكمش في ال début، راكم نعاود نلقاونا فيلميكم شوية. الكابويه ديك الكبيرة هذه تجي مليحة في الطعام وفي اللوبيا وكلشي. كيقولها كابويه حمراء، كابويه الحمراء هذيك ال meilleure، هذيك ال meilleure bien sûr، تجي حلوة. هذيك تقدر ديرها même confiture هذيك. والله هاد الناس اللي تحصيلها. كاين واحد الشاطئ نسيت كيسموه منا، واحد الشاطئ ما شاء الله، خاطر كنت نشوف في ال Maps دروك un paradis sur terre. ما شاء الله، أمطار غزيرة ما شاء الله. عندك بوسعادة فيها الرمل بوسعادة. شو؟ رانا جايين بوسعادة، رانا جايين بإذن الله. افتتاح السياحة الصحراوية. حوت. الجبال. راه المغني راه شعل النار، دار الزهرة تاع المغني. هاي كابويا la citrouille، شفت كابويا؟